امنيتي ان اشوف سيد علي السيستاني واتشكر منه. كانت امنيتي ان اشوف سيد علي السيستاني، واليوم قابلته وشفته وشكرت منه. قلت له انا اتشكر منك على هاي المبادرة الحلوة، لانك سويت هاي المستشفى، وهاي المستشفى تعالجني مجاني، من الناس الطيبين اللي جاي يشتغلون بهاي المستشفى، ربي يحفظهم ويطول اعمارهم. انا من قعدت شوي يم سيد علي السيستاني حسيت ألم جسمي كله راح، وأنا كانت بطني تأذيني، لكن بس دخلت للسيد راح الوجع كله اختفى. يعني حسيت نفسي انه انا خلاص طبت، يعني ما احتاج اي علاج، لان حسيت نفسي طبت اي الم هاي، صارت عندي طاقة، لان شفت انسان مميز، لان شفت انسان مميز. كض راسي وقال يا الله شافيه. قال لي تبرش نفس بنتي. أنا أشكر جميع الناس الدعالي، أنا والأطفال الباقين المصابين. شكر من عبد المهدي الكربلائي هواي، لأنه حقق أمنيتي، لأن هاي أمنيتي من كنت صغيرة أتمنى أن أشوفه، وقلت لأهلي عليها، قلت لهم أن أنا أمنيتي أشوف سيد علي السيستاني، يعني ألح عليهم، وشكرا له هواي هواي لأنه حقق هاي أمنيتي. والله العظيم كانت أمنيتي أن أشوف سيد علي السيستاني وتحققت. إن شاء الله راح نتغلب على هذا المرض، نطلع بالسلامة لبيوتنا.